مساء الخير، ازيكم عاملين ايه؟ بصوا بقى النهارده جايبه لكم فيديو يعني مش هيتعدى الخمس ست سبع 10 دقايق. تمام زي الفل. الاول قبل ما نبتدي الفيديو هسلم عليكم واقول لكم ازيكم عاملين ايه، يا رب تكونوا بخير، وحشتوني جدا جدا جدا. النهارده بقى روتين يعني ايه، يعني مختلف شويه عن المطبخ بقى وعن الطبخ وكده، يعني قلت بقى ايه ان انا ايه اغير شويه. هنعمل روتين في ايه؟ في الدولاب بتاع الغرفة بتاعتي. عندي شوية حاجات كده كنت عايزة اطلعها، وحاجات كده كنت عايزة ان انا استغنى عنها، وحاجات برضو ان انا ايه هستعملها، يعني كنت راكناها وهستعملها. انا عايزه بس قبل ما نتعمق بقى في الفيديو او قبل ما ندخل في الفيديو، عايزه اقول بس للبنات او هم العرايس اللي لسه جداد: بصي اوعي تكتري على اهلك بجد. يعني هاتي بصي اللي انت تقدري عليه او اللي اهلك هيقدروا عليه. انا عن نفسي انا يعني ايه متجوزه بحاجات بسيطه جدا والله، وبعد الحمد لله عشان صبرت. إيه، ربنا اكرمني واكرم زوجي طبعا وجاب لي اللي انا عايزاه كله بجد. يعني الحاجات اللي انا هوريها لك ديت حاجات قديمه عندي، وتشوفيها هتقولي ده جديده، لان انا بطبيعتي بحب احافظ على الحاجه. وحاجات جديده يعني انا جبتها بقى ايه فيما بعد بقى. تمام، يعني الحاجات اللي انا هوريها لك دلوقتي دي كلها، يعني لا سيبك من دول، دي حاجات جديده او مش جديده قوي، يعني ايه من 5 6 سنين كده. ده كله قديم. ده ده انا متجوزه بيه. الملايات دي ملايات اطفال وملايات الغرفه بتاعتي هوريها لك دلوقتي، بس دي ايه كلها ملايات اطفال، ودول كمان ملايات اطفال. فانا عايزه اقول لك كل ما بتحافظي على الحاجه، يعني كل ما بيكون عندك الحاجه بسيطه هتحافظي عليها، لكن عارفه بقى ان انت عندك حاجات كتير فمش هتحافظي عليها. هتقولي لا ما انا هستهلك بقى دي وهرميها. لا، بصي يعني ايه، خليكي ايه رفيقه باهلك وخليكي رفيقه بنفسك، والحاجات اللي اهلك هيقدروا يجيبوها لك الحمد لله كفايه قوي ورضا. بكره بقى تتجوزي ان شاء الله، وايه جوزك بقى يجيب لك اللي انت عايزاه، او انت بشغلك ممكن تعملي مشروع، ممكن تشتغلي، ممكن تعملي اي حاجه. لو انت مثلا موظفه او بتشتغلي يعني هتجيبي لنفسك اللي انت عايزاه كله. وخلي بالك كل يوم في حاجات جديده بتنزل كل يوم. مش عايزه ارغي كتير، انا عايزه اوريكي بس الحاجات اللي عندي. بصي بقى الحاجات دي قديمه عندي. انا عايزه بس اقول لك على حاجه: انا الملايات دي بطبقها كده واقوم حاطه فيها الكيس. تمام، دي الكيس بتاعتها جوه. ده والله قديم عندي، والله كل ده انا متجوزه بيه. دي حاجات الاطفال. بصي عايزه بس اوريكي حاجه. انا بعمل حركه، انا الاول ما كنتش بعمل الكلام ده، يعني ده كيس الخداديه اهي، ما كنتش بعمل الكلام ده. اتعلمت بقى ان انا ايه اطبق الملايه والكيس بتاعها جوه. بصي الملايه والايه والاكياس بتاعتها جوه. بصي طول ما انت ايدك في الحاجه استعمليها. دي برضو الخدادات بتاعتها برضو انا بحب اعمل كده. بصي كل ده انا متجوزه بيه او قديم عندي. وايه تاني جبت انا بقى دول؟ جبت دي، ده طقم على بعضه. دي ملايه برضو الاكياس بتاعتها جواها. ودي برضو الاكياس بتاعتها برضو جواها. ودي برضو الاكياس بتاعتها جواها. دي بتاعت ايه؟ دي غرفه الاطفال. دي بتاعت غرفه الاطفال. كل ده غرفه الاطفال. نيجي بقى، وده المفرش بتاعي ده بتاع جوازي برضو. ده قطيفه. لو حد فاكر الحاجات اللي هي القطيفه ديت يا جماعه، فاكرينها؟ برضو المفرش والايه والخده ديت بتاعته. تعالي بقى يا ست الكل، الملايه دي برضو عندي قديمه. بصي، مع ان انا ما بحبش اللون الاحمر بس هو اتفرض عليا اللون الاحمر. دي الحاجه الوحيده الاحمر عندي الطقم ده برضو. بصي الملايه بالايه بالاكياس بتاعتها. بصي الملايه بالاكياس بتاعتها. بصي بقى يا ست الكل، ده قديم عندي، ده بتاع جوازي. بصي تحسي ان اللون بهت. بصي ودي برضو بتاعت جوازي، ودي بتاعت جوازي برضو. الملايه وفيها الايه الخداديه بتاعتها اهي. كيس بصي بتاعها اهي، كيسين وخداديتين برضو.
ودي برضو كذلك بتاعت جوازي. بصي هو اللون بس ايه باهت شويه، لان ايه دول قطن، ده قطن صافي، مش القطن بقى بتاع اليومين دول اللي دخلوا بليستر، لا ده قطن صافي. بصي بصي، فدول ما اقدرش ان انا استغنى عنهم. يعني انا صدقيني ممكن، والله العظيم ممكن ان انا افرش دول على طول باستمرار، واستغنى عن الحاجات التانية اللي انا جايباها جديد. بصي كده، ده قطن، كل ده قطن. انا بحب اطبق الحاجه كده. نيجي بقى، ده اللي عندي، مش هقولك بقى انا عندي حاجات كتير بقى والكلام ده، لا هو ده اللي عندي، ده الفرش بتاعي. يعني بصي ادوب واجيب، فاهمه؟ يعني الحاجه تدوب عندي واجيب، ما اقعدش بقى اكوم حاجات على حاجات، حاجات على حاجات، لا. دول برضو انا جايباهم من فتره، يعني بيتهيألي من 3 سنين 4 سنين حاجه زي كده. دي برضو ملايه بالخداديات بتاعتها، ليها خداديتين ومخدتين طوال برضو، ولها كبرتين. دي برضو قطن، يعني دي ملايه ودي ملايه تانية برضو، ده قطن برضو، وده كله ده قطن برضو. الخداديات بتاعتها والايه، والخداديات بتاعتها الصغننه. بصي بقى احب انا اعمل كده، حاطه كده ليه بقى؟ ما تدوريش بقى على حاجه. بصي ادي الملايه التانية، دي برضو ليها كبرتين، يعني الملايه دي كبرتياتها اهي، ده فايبر. وال بصي والملايه دي برضو الكبرتيه بتاعتها دي، هي ليها وشين. بصي يعني الوش ده، الوش ده تفرشيها هنا على الوش ده، وممكن تفرشيها على الوش ده كمان. ودي برضو كذلك، يعني بصي دي برضو ليها وشين، ممكن تفرشي على الوش ده وتفرشي على الوش ده. ده يا جماعه الفرش اللي عندي. يعني انا ما بحبش ان انا اكتر، مش عشان مثلا بستخسر او عشان ان انا مش قادره اجيب، لا الحمد لله الحمد لله انا ممكن اجيب وكل حاجه، بس انا الحاجه تدوب الاول وبعدين ايه، مش تدوب يعني انها خلاص، يعني مش للدرجه دي، لانها يعني ايه تستهلك بقى. يعني خلاص بقى مش لقيتها انها مثلا ادمت معايا قوي قوي، خلاص ابتدي بقى ان انا اجيب. وبالفعل يعني انا جبت حاجات برضو، يعني دول 4 تطقم دول لسه جايبهم، دي في ملايه تانية. دول 4 تطقم، في يعني في واحده اختي دي كمان، دول 4 تطقم جداد. ده كل اللي عندي، ده اللي هو ايه برضو، ده كام طقم دول، ودي واحده، في واحده زي دي كمان. يعني بجيب لكل سرير طقمين. ودول برضو ده السرير بتاعي. في برضو انا غاسله النهارده، في برضو يعني ملايتين كمان بالقطقم بتاعتهم، ملونين برضو زي دول كده. يعني في واحده زي دي كده اختها اللون اللي هو الكافيه، وواحده كمان لونها سيمون، وواحده كمان لونها زيتوني. يعني السرير بتاع الغرفه بتاعتي ليها على ما اعتقد يعني 8 ملايات. حلو قوي وكتير قوي كمان ما شاء الله، يعني كده حلو، فاهمين؟ وغير بقى الدفايات طبعا، وغير الحاجات دي كلها. فانا اقصد ان انا اقول لك ايه، يعني ما تكتريش، انت فاهمه؟ يلا بقى نبتدي بقى ان احنا ايه، نيجي بقى للدولاب بتاعنا. ده طبعا الدولاب، الضرفه دي بتاعت زوجي، فانا دايما بستعبطه واخد ايه الشماعات بتاعته، فانا حاطه له الجواكت بتاعته، يعني كل جاكتين على ايه، على شماعه. دي الجرافطات بتاعته طبعا مالناش دعوه بيها، فانا بحبه دايما يقول انت بتستعبطيني وبتحبي تاخدي حاجتي. دي البدل بتاعته انا حاطاها له بقى كل ايه، كل جواكت، يعني حتى بصوا والله ده الجاكيت بتاعي ده الجاكيت بتاعي حطاه عنده. ودي الجواكت برضو بتاعته والبدل بتاعته، ده جاكيت جينز بتاعه بكرافتات برضو جوه. فانا بحب ان انا ايه، بحب اهتم بحاجتي انا بصراحه وحاجته، والله يعني انا برضو بيقعد يقول انت بتهتمي بحاجتك وحاجتي لا، فانا لا والله ابدا، دي حاجته. ده بقى الحاجات بتاعتي انا بقى، دي بقى الجواكت بتاعتي، فانا شلت الصيفي ودخلت وطلعت الشتوي. ده بقى ايه، دي حاجات اللي هي البدل بتاعتي اللي هي الفورمال، دي بدلي. بحب انا برضو ايه، يعني مثلا في مناسبات يعني نوعا ما يعني إيه بلبس مثلا فورمال، الحاجات دي يعني إيه، في حاجات كده يعني بحب اروحها يعني. دي ايه البدل بتاعتي، دي حاجات بقى، ده جاكيت كلاسيك. دي بقى ايه الكاجوالات بقى،
ده جاكيت، وبرده ده جاكيت جلد، ده بالطو جلد، ده بتاعي برضو. يعني الضرفه دي كلها بتاعتي. ده بالطو، بحب انا من عشاق البلاط يا جماعه، بحب انا البلاطي قوي. ده انا لسه جايباه جديد، هبقى يعني ايه هعمل لكم عليه فيديو، مش فيديو يعني، هقول لكم ايه القصه بتاعته. عجبني لسه جايباه، هو غالي شويه بس يلا الحمد لله. يعني انا ما بحبش استخسر في نفسي حاجه بصراحه، يعني بحب ادلع نفسي. ده برضو بالطو، ده بقى الايه للشتاء العظيم بقى، ده بتاع الشتاء بقى، ده كله بصوا للارض ازاي كله فرو. لا ده صيفي، ده لسه ما اتشالش، ده لسه ما اتشالش. هنا بيعمل ايه كل ده؟ دي حاجتي انا، فيعني ايه مش لاقيه مكان. انا بصراحه يعني ايه الشتوى عندي كتير، انا عشان كده من عشاق الشتوي، بحب الشتوي، بحب اللبس الشتوي. الصيفي ما مش بميل ليه قد كده. هنرتب بقى الدولاب. انا كنت نزلت بقى الرفوف اللي فوق دي كلها، في حاجات انا كده. ده كفر بتاع لحاف، كيس لحاف. فهحط بقى الحاجه وايه ارجع اقول لكم ايه، هوريكم بقى ايه انا عملت ايه. ماشي يلا باي باي. انا وضبته بقى اهو، رصيت الملايات كلها اللي انا ايه بستعملها. ده كده الاطفال، ده كده الاطفال، ده كده ده بتاع الغرفه بتاعتي. انا بقول لك عشان كده هاتي على قد استخداماتك، ما تكتريش في الفرش بتاعك. ودي الكبرتات بتاعتي، وحطيت المفرش هنا القطيفه ده. بس ده اللي انا بستعمله كده. بقى الشكل بقى النهائي بقى للدولاب، ايه رايك بقى؟ بصي، ولا بقى حاجات بقى كتير، ولا حاجات ايه يعني ايه مش يعني مش هتستعمليها وهتعمل لك وش ودوشه في الدولاب. لا بصي بقى، من كل ما الحاجه بتكون بسيطه بتكون احلى ازاي، وشكلها حلو ومرتب. تعرفي بقى طبعا الملايه تجيبيها تلاقي بقى الكيس بتاعها او الخدادات بتاعتها، ولا بقى تحتاري ولا تقعدي تدوري هنا ولا هنا. يلا اشوفكم على خير في فيديو جديد. ولو وصلت لحد هنا يا جميله انت وهي، او اللي بيتفرج عليه او بيشوف الفيديو، ينزل يحط الاشتراك وتحطي لي لايك. اهم حاجه اللايك يا جماعه، والاشتراك طبعا، وكومنت حلو كده. يلا باي باي.